السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد، وديما في اطار الحاجة الطبيعية والصحية والريجيم اللي ما غاديش نفرطوا فيه. المهم غادي نصايب واحد ال glace اللي هو طبيعي صحي، بلا سكر بلا حتى شي حاجة زايده. جيبي جوج ديال الليمونات، واحد الحامضه، قطعيهم هكا قطع صغيورين، صافي ديريهم في واحد الاناء اللي غادي نخدموا فيه. واحد الكويس ديال الحليب، سمحوا لي ما تصورش ليا الحليب، ما عرفتش كيفاش. والعسل الحر بطبيعة الحال يكون حر 100%، ما ديروش ديال السكر حيت غادي تضربوا كلشي في ال zéro. كلشي غادي يتخلط في ال mixeur بحال هكذا، بقاي معاه حتى يعقد، تيولي معاك هكذا. صافي من بعد غادي تاخديه، غادي تصفية في واحد الاناء اللي يصلح لك للثلاجه. صافي قاديه بحال هكذا. المهم تهلاي في راسك، ما تخليش راسك بلاش. صافي غطي عليه، ديريه في الفريغو، خليه تقريبا واحد 3 سوايع حتى 3 سوايع ونص. ها هو واجد معاك la glace، ساهل ماهل، صحي منعش زوين. المهم ما خسرتيش الريجيم ديالك وما خرجتيش من الجماعه، وبصحه وراحه. كنتمنى يعجبكم الفيديو، اللي عجبو يدير like ويخلي لي تعليق، وبصحه وراحه.